واش عمرك حلمتي تلقى راسك فوسط جزيرة فيها غير الوحوش والحيوانات؟ أنا ناروتو، وبديت من الزيرو، لا سلاح لا خريطة، غير راسي وقلبي. هذه هي الحلقة الأولى من سلسلة البقاء بآرك موبايل. شد بلاصتك، راك غادي تشوف العجب. المهم الدراري والدريات، اليوم أول فيديو ليا في يوتيوب، كنتمنى يعجبكم الفيديو. المهم خلي معاك متابعة وواحد اللايك باش نطلعو القناة ونوصلوها ل10 المتابعين. فرجة ممتعة مع لعبة أرك. السلام عليكم. اليوم معنا لعبة أرك، هي واحد اللعبة لعالم مفتوح وضخم، ويمكن تلعب بوحدك مع اللاعبين آخرين أونلاين. هاد اللعبة كتفيق في جزيرة مجهولة، خاصك تجمع الموارد، تصيد، تبني دارك ولا القلعة وتهرب من الديناصورات. ويمكن لك تروضهم وتستعملهم مثلا في الحروب. فهي كتلعب على حاجة وحدة، أنك واش تقدر تبني حياتك من الصفر ولا تولي وجبة ديال الديناصورات. المهم مرحبا بكم في الحلقة الأولى من سلسلة البقاء أرك موبايل. انا في دربي كل ليلة دربي مفزع بالفانيد، وصلا زرمي كبرنا الرجال، كنشوف الامور قدامي. واه ناري تحت شد الشي، شد العيب اللي في يدي. فين انا؟ في شي جزيرة وات. المهم انا تلاقيت مع واحد صاحبي سميتو احمد، انا وياه اتفقنا نعيشو في هاد الجزيرة، نبقاو في جزيرة ديال PvE، محد ما نجمعو راسنا بحال هكا نكونو واجدين، عاد غنمشيو PvP. ما علينا دابا غير نلعبو نوجدو راسنا. المهم قررنا كل واحد فينا، انا واحمد، واحد فينا يجمع الخشب، واحد فينا يجمع الحجر، وواحد فينا يجمع ال iron. بقينا خاصنا نبقاو نجمعو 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 باش نوجدو راسنا باش نصيبو دارنا حتى حنايا ونبداو في المستعمرة. بوتفليقة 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 عزيز عزوزو عزوزو عزوز عزوزو تدوح ددي خيخي يفوح كتشيني ذا مربوح عزيز الله يا بحبوح. بوتفليقة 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 عزيز بوتفليقة عزيز عزوزو عزوزو عزوز عزوزو تدوح ددي خيخي يفوح كتشيني ذا مربوح عزيز الله يا بحبوح. تطوش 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 داين يكفى خوخوش قفز الدور ضاريك في طفل يرس وقفوش القهوة ذايوش تقض عبوطي كنهذو ونور اللوش عزيز نقغوش. بوتفليقة عزيز بوتفليقة عزيز. ربي ربي الله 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 ناري كتافي صافي. المهم دورت علينا بالجسر، الجسر واحد الجسر هنا، واحد القلعة صغيرة ما على بها شوية، قديت شوية ديال هنا سميتو تنكملهم انا والطرايب ديالي. وهاد الحيوان اللي عرف سميتو يكتبها في التعليق. المهم هادشي يلا قديتو غير انا وصاحبي احمد. المهم دابا يلا كنعاونو نزيدو شوية نجمعو الموارد، حيت الموارد صعاب تجمع. المهم كنجمعو حنايا باش نقتصرو عليك باش تتفرج على خاطر. بوتفليقة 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 عزيز عزوزو عزوزو عزوز عزوزو تدوح ددي خيخي يفوح كتشيني ذا مربوح عزيز الله يا بحبوح. بوتفليقة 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 عزيز بوتفليقة عزيز عزوزو عزوزو عزوز عزوزو تدوح ددي خيخي يفوح كتشيني ذا مربوح عزيز الله يا بحبوح. طوش تطش تطوش داين يكفى خوخوش قفز الدور ضاريك في طفل يرس وقفوش القهوة ذايوش تقض عبوطي كنهذو يونور اللوش عزيز نقغوش بوتفليقة عزيز بوتفليقة عزيز. رب الله رب الله. المهم هذه هي النهاية. المهم ندخلو نشوفو الداخل كي كيداير. المهم مع كطلع هنايا كتلقى 1 2 3 4 5 6 7، 7 الخزانات، كل وحدة باش كاين واحد ال food، واحد الأسلحة، واحد الدروع. المهم هذا هو سميتو الخارج ديالو، ندور بالصورة بكل. المهم الدراري كنتمنى يعجبكم الفيديو. المهم وصلنا للاخر ديال الفيديو. المهم كنتمنى يعجبكم الفيديو. المهم خلينا معكم متابعة وواحد ال like باش نطلعوا القناة. شكرا لكم، وقولوا لي واش كانت فرجة ممتعة كيجاتكم السلسلة الأولى. زعما كانت شي حاجة شي زعما تقدموا ليا مساعدة، مرحبا بكم، خذوا راحتكم. يلا بيست. انا في دربي كل ليلة دربي مفزع بالفانيد وصلا زرمي كبرنا الرجال كنشوف لامور قدامي.